السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواصل. غادي نديرو التمرين رقم 3 دائما في الموجة الضوئية. غادي نشوفو دائرة الحيود أو انكسار الضوء. إذا غادي نجيب واحد كما هو معتاد، غادي ناخدو واحد المنبع ضوئي هنا، وغادي ندير واحد الثقب أو الشق هنايا فقط، وقدام هاد الحاجز ولا الحاجب هنايا. إذا هاد الحاجز هنايا غادي نديرو واحد الشاشة. إذا هادي الشاشة ولا ان ايكرون، داكور. الوغ غادي نتبعو المسار ديال واحد الشعاع اللي غادي ينطلق من هنا من سورس. عندنا المسافة من هنا لهنا بين هاد الحاجز والشاشة كنديرو له دي، وهاد الثقب السمك ديالو او الطول ديالو إذا غنعطيكم واحد الموجة معروفة. هاد المسافة كذلك عندكم في المعطيات، والسؤال هو غادي ترسموا لنا على هاد الشاشة اش كتلاحظوا. بطبيعة الحال غادي يجي الشعاع هاك وحادي اللون، فاش غادي يدخل غادي ينحرف شيئا ما، هو بالحقيقة خصو يمشي هاك. إذن هاد الانحراف هذا كيتسمى الفرق الزاوي. غير هنايا هاد الفرق الزاوي اللي خديت انا غادي ناخدو على قاش الشكل اللي كيوقع عندنا. اش كيوقع؟ كنلاحظو هادي عاود واحد صغير هنا وهنا، وكذلك ذلك وذلك، ويا غادي. هاد الظاهرة اللي كتكون عندنا هنايا هي انكسار الضوء، والحيود هنايا كتكون هذه هي البقعة الوسطية أو المركزية، وكيكون عندنا الطول ديالها ال سونترال ولا مركزية هنا ال. اش كنلاحظوا هنا مضاء وهنا مظلم مضاء. هذه هي ظاهرة الحيود، يعني أن هاد الحاجب تصبح واحد منبع تخيلي ولا بون فيرتويال، يعني ماشي حقيقي، وهمي كنقولوا، وكيعطينا هذا الشكل. إذا حنا بهاد المسائل هنا هذه إلا قسمناها على جوج غتعطينا ال على جوج، وهنا ال على جوج وكذلك. دونك هاد المسافة من هنا لهنا ال على 2. إذا ظاهرة السؤال الظاهرة هي ظاهرة الحيود. احنا قلنا كيكون فيها واحد الاهداب. هذا مضيء مظلم الى غير ذلك. متفقين؟ السؤال الثاني ولا الثالث، لان عرف هذا السؤال الاول لكم وصف الشكل رسمناه، وقلنا ثاني الظاهره شكون هي؟ قلنا هي ظاهره الحيود. الوغ ما هي العلاقه بين تيتا و ا؟ علاقة بين التيتا وهاد الأ اللي هنا. ألوغ علاقة بين التيتا و أ، عرض الشق ديال الشق اللي عندنا. ألوغ اش غنديرو هنايا؟ عندنا تيتا إيكال، إلا لاحظتو في واحد الشريط راه كنا رسمناها مبيانيا تجريبيا، كنا كنحددو أ الشق الوسع ديالو، وكنلاحظوا الا كيتزايد هاد الظاهره كتنقص، وإلا هذا كيصغر الظاهره كتظهر بحده. يعني ان هاد الأ خصها ديما تكون اصغر من طول الموجه. غادي نردو لها الباب. اذا هاد العلاقه اللي كنا لقينا كنا كنقراو او كنا كنحسبوا 1 على أ، ودرنا واحد المبيان الا كتذكروا في الرياضيات فرسمتو في التجريب وجات هنا كان 1 على أ، وهنا كانت تيتا، وكنا وصلنا ان التيتا يقال كا سور ا، وخرجنا هذا الكا كعامل موجه لهذا المستقيم، ولقيناه في الاخر هو لامدا. اذا هذا الشيء رجعوا للدرس ما هو الا تذكير. اذا انا اللي غادي نجي نكتب غادي نكتب مباشره العلاقه اللي عندي اللي كنعرف ان التيتا يقال لامدا على ا.
أنا عندي لامدا واحد بطبيعة الحال، نديرها لامدا واحد على هذه العلاقة الأولى اللي طالبين مننا. ألوغ أوجد العلاقة بين طونجونت، السؤال الرابع، هذا السؤال الثالث. السؤال الرابع أوجد العلاقة بين تيتا ولا لا طونجونت كوم فو فولي. حنا غادي نبداو بلا طونجونت. طونجونت تيتا إيكال الضلع المقابل على الضلع المحاذي، يعني هذه هي التعريف ديال الضلع، يعني الضلع المقابل هو هذا، هو ال على جوج، الكل على المسافة دي هي ال على 2 دي. إذن العلاقة عندنا حنا هنايا ال على 2 دي، متفقين؟ هذه هي اللي طالبين لنا. غير إنما في الرياضيات غادي نعاود ليميت طونجونت دي تيتا موان طونجونت زيرو سور تيتا موان زيرو كون تيتا طون فير زيرو. هذا كتعرفوه هي الدالة المشتقة ولا معامل، هذا في الغالب الدالة المشتقة ولا معدل التغير، وهذا إلا مشينا راكم كتحسبوا كتلقاوه واحد، بمعنى أن طونجونت تيتا ليميت طونجونت تيتا سور تيتا كون تيتا طون فير زيرو إيكال 1. اش كيمكننا نقولوا أن طونجونت تيتا أبوبري إيكال تيتا. هذا هو اللي عندنا غرض، يعني تقريبي. بطبيعة الحال تيتا خصها تكون بالراديان، لأن الراديان كتعرفوا 3.14 هي 180 درجة، إذا ما غنخدموش ب 180 ولكن 3.4 راه صغيرة، دونك كنخدمو بالراديان. حتى إلا كان عندكم شي تمرين هاد التيتا عطاوها بالدرجة رجعوها للراديان، داكور. بون الوغ هادشي سي لي دي سي ماتيماتيك، ولكن في لا فيزيك سي اون ابروكسيماسيون، يعني تقريبيا. غادي نقولوا طونجونت تيتا هي هذه كتبقى هي ال سور دو دي. إذن ها العلاقة الثانية، ها العلاقة الأولى. دونك هادي قارناها مع هادي، راه شلات الحوايج غادي نلقى لاندا 1 سور أ كتساوي ال سور دو دي. افو تجوي، إلا طلبوا دير جدو طلبوا لكم ال طلبوا لاندا، تو سكي سي تي دوموندي تو بوفوي تروفي. ألوغ هنا رابعا أوجد العلاقة، داكور، أوجد العلاقة بين طونجونت تيتا، حنا جاوبنا عليها، والتيتا. خامسا نفس السؤال، إذا اعتبرنا أن طونجونت تيتا تساوي تقريبا تيتا، راه عطاوها لكم هنا. دونك إلا قالك طونجونت تيتا تساوي، هما بغاو هنا توقفوا في السؤال 4، ولكن قالك إلا اعتبرنا أن طونجونت تيتا هي تيتا، يعني بغاوكم هاد المسألة أخرى، دوزو لمرحلة أخرى. صافي، وحسب عرض نفتحها إذا كانت ال كتساوي ال حتى يعطيوها لكم هاد ال. إذن أشنو عندكم؟ عندكم 633 هنا، 633 نانومتر ديال لامدا، وعاطينكم 3 متر و 12 سنتيمتر، 3 متر و 12 سنتيمتر. دونك اش بغاو نقلبو على أوجد حسب العرض ديال هادي، يعني غادي نمشيو لهاد جوج الحوايج اللي عندنا هاد العلاقة وهاد العلاقة. اش غنستنتجو منهم؟ هادي مع هادي، يعني أن لاندا واحد على أ كتساوي ال على جوج دي. كملوا، حنا بغينا أ، قلبوا هادو ولا نجيبو هذا لهنا ونجيبو هذا، هلا نقلبو باش نوضحو كاع حتى اللي ما بالوش. لاندا واحد كتساوي جوج دي على ال، وغادي نجيبو هادي، غادي نحيدو هادي لهنا، أي أ كتساوي لاندا واحد فاش جوج دي على ال. فوالا، إذا غنديرو التطبيق عددي، سي سامبل، 633 نانو، دونك 10 بيسونس موان 9 باش نرجعو للمتر. جوج دي جوج في 3 هذيك راه بالمتر، وبقات لنا ال تحت خصها ترجع حتى هي بالمتر. فو ريسبكتي لي زونيتي، 10 بيسونس 2 موان 2 سي سا 12 في 10 بس ناقص جوج. Bon, tout calcul fait, vous allez trouver, je crois. Je vous donne la valeur. Bon,
Bon, c'est simple. Donc, c'est la sixième question, Hadi. 6. Hadi la sixième question. Hadi la cinquième question. D'accord? 5, 6. Bon, vous faites l'application numérique et on arrête. Alors, vous allez trouver l'énoncé de l'exercice dans la boîte de description. يعني غتلقاوها في صندوق الوصف. غتلقاو التمرين. وشكرا.